السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سب کو میں اپنے چینل پر خوش آمدید کہتی ہوں۔ آج کی ویڈیو میں ہم سورۃ الضحیٰ کو ورڈ بائی ورڈ پڑھنے جا رہے ہیں۔ آئیے اس ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والضحى والضحى والليل والليل إذا سجى إذا سجى والليل إذا سجى ما ودعك ربك ربك وما قلى وما قلى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما
السائل وأما السائل فلا تنهر فلا تنهر وأما السائل فلا تنهر وأما وأما بنعمتي ربك ربك فحدث فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.